السلام عليكم. الهدف ديالنا في هذا ليكزارسيس هو نكسبورتيو لي دوني اللي عندي في هذا الجريد لواحد الفيشي تكست. دونك انا عندي كونترول سي كونترول في غنسميها اكسبورتي بحال اونغوجيستري هاد لي دوني هادو في واحد الفيشي. دونك انا غنمشي نسمي اكسبورتي اون فوا نكليكي على هاد اكسبورتي خاصني لي دوني اللي عندي في هاد الداتا جريد فيو ديالي يتحولوا لي لفيشي تكست. هاد الفيشي تكست بغيناه بهاد الشكل هكا كونترول ان. دونك غتكون عندي باغ اكزومبل ريفيرونس ديال البرودوي فيرغول موراها ديزينياسيون ديالو فيرغول موراها البري يعني ديزينياسيون موراها البري بحال هكا موراها لا كونتيتي ديالو خصني تحط لي بهاد الطريقه هادي. عاوتاني R2 فيرغول يعني لي دوني اللي عندي في الداتا جريد فيو غتكتبوا لي في الفيشي تكست ديالي بهاد الطريقه هادي فيرغول لا فالور ديالها انسي دو سويت. دونك هنايا غنمشيو للبروجي ديالنا غنكليكي على البوطون اكسبورتي. دونك خصني نكسبورتي لي دوني اللي عندي في داتا جريد فيو. دونك غنمشيو نديرو ستريم ورايتر ستريم ورايتر نسميوه فيشي ايغال نيو ستريم ورايتر ونعطيوهم بارامتر الشومان ديال الفيشي. نسميه دابا ستوك دي دو بوان اونتي سلاش ستوك بوان تي اكس تي باش نستوكي فيه هاد لي فيشي اللي عندي. دونك نفس الحاجه شنو غنديرو هنا هادي خصها هكا لا نبورطيو هادي. دونك هنا نديرو اروباس هكا نديرو هنايا واخا. دونك دابا خصني نباركوري داتا جريد فيو باش نخبط لا لين الاول ديالها وناجوتيه فيشي عاوتاني لا لين الثاني وناجوتيه انسي حنا ماشي. دونك غنديرو له فور انت ولا نقدروا نديرو هكا فور ايش حتى فور خدامه ولكن ممكن نديرو حتى فور ايش داتا جريد فيو رو رو in data grid view 1.rows باش نباركوري كاع لي لين يعني اوتوماتيكمون هذا الرو غيكون هو لا لين الاول المره الجايه الرو ليتيراسيون جايه الرو غيكون هو لا لين الثاني حنا ماشيين. دونك نقدو مباشره نديرو فيشي بوين رايت لاين وندوزو نكتبو لا فالور هي رو بوين لا سيلول نيميرو حيت دابا حنا الرو هو لا لين الاول المره الجايه الرو غيكون هو لا لين الثاني. دونك بوين سيل 2 0 point value point to string concaténé حداها concaténé to string خصني لي parenthèse هكا concaténé avec ما فيها باس الا سيبارينا هادشي باش ما يجيش لين طويل. غنديرو string référence égale row point sales 2 0 point هي référence عندي point value point to string عاوتاني نديرو désignation string désignation ref راه موكلي داكشي علاش دارت هاد الميساج بحال هكا. دونك لي شانش نكتبو دابا ريفيرونس فهاد الحاله هادي string désignation égale row point sales de 1 point value point to string عاوتاني float prix ما عنديش نحطها سو فورما float غنديرو كلشي دي شان كاركتر string prix égale row point sales de 2 point value point to string string
quantité égale rel point 16 2 3 point value point toString. Et après خصنا نكتبو هاد لي دوني في فيشي باش نبداو بريفيرونس concaténé avec on a séparateur ما بيناتهم غنديرو هو الفيرغول هكا نديرو هنا virgule plus désignation plus virgule plus prix plus virgule plus quantité en virgule à la fin. Et à la fin, on dit au fichier point close. Donc, la forme, la forme 1. On a le démarrage chargé au forme 1. On a dit au forme 1. Et on exécute. Donc, il me dit que on a 3 ديال les lignes. On va cliquer sur exporter. نشوفوا في لا باز دوني واش راه داز ماشي في لا باز دوني نشوفوا واش الفيشي راه تسكري نمشيو لا بارتيسيون هنا ها هي فيشي ماشي فيشي ستوك حنا قلنا ستوك ها هو كليكي عليه ها هو دونك ار 1 فيرغول كلافي ها هما لي فالور اللي كانوا عندنا ستوكاو في الفيشي دونك نرجعو بروجي ديالنا كنترول F10